بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. حنا كنتواجدوا في مدينة تازة مع الأساتذة نتاع التايكواندو السي أحمد أزدان رئيس عصبة الريف للتايكواندو ورئيس الجمعية الرياضية للتايكواندو بتازة، والسي محمد بن حاج نشكر الرياضة التايكواندو بحسينة. وصراحة أنا ضيف مدينة حسينة كنشوف هادشي عبر التلفازات، والآن بديت نديرو تسجيل مباشر باستفادة تاع التصوير عبر مدينة تازة بالصديق تاع السي أحمد أزدان. وصراحة بغينا نديرو عروض التحدي والخوارق. الجمهور راه كيعرف مع عبد الحفيظ الفريق كيف كاين التحدي والخوارق في مدينة تازة، وحنا غادي نديرو وغادي نبدا العرض ديالي كنتمنى الناس
يخدموا بزاف كما كتلاحظوا. باش هذا غادي يبقى السيد الحاج محمد مدينه عزيمه نادي انوار ليكواندو صديق الزاد اللي غادي نعطيو له كادو. الناس كيعطي الكادو كاس الميداليه حنا والشهاده اللي صافي ولا السكان. يبقى ذكرى. يحبكم مع هذا غادي يبقى هدية غادي نخدمو يعني صراحة كان عرض سيء وجميل مع النادي تاع الرياضة مدينة كواندو، وهذا كما كنلاحظوا غادي نعطي هدية نادي انوار ليكواندو خصيمة كتشكر جمهور مدينة تازا خصيمة والجمهور كامل المغرب داخل الوطن وخارج الوطن اللي كيلاحظنا، وانا كنشكر المغاربة نتاعنا وديما المغرب وعاشا الجمهور المغربي وعاشا الملك، وشكرا كنحيي الرياضي الاول صاحب الجلالة الملك محمد صلى الله وايده، وان شاء الله كنتمناو واحد المسيرة موفقة لجميع الرياضات ويكون عندنا واحد المستقبل المغرب من طنجة للجزيرة، وشكرا.